الو زميلة في الاجتماع، مساء الخير. مساء النور، واش راكي اختي؟ ça va؟ الحمد لله، merci madame، تفضلي. الحمد لله. ايه اختي، عندي problème برك في التليفون تاعي. مدام، مانيش نسمع فيك. قلت لك برك عندي problème. وشنو هو ال problème madame؟ ايه اختي، حابين يعيطوا لي بالماسكي واني حابه نجبد ال numéro. انا عيط لك بالماسكي، حابه تجبدي شكون انا عيط لك؟ اه. واسمك؟ اه، امينه. مرحبا بك مدام امينه معنا. Alors madame امينه، ما تقدريش تجبدي شكون انا عيط لك بالماسكي. وعلاش؟ parce que نعم. طب علاش؟ ماشي انا نهضر معاك لا. لا، راك تهضر معايا. لا لا، مانيش نهضر معاك، donc تهضر مع une fille وكي تجوزها لي تقطع المكالمه. Oui، allô. مادموزيل، برك نعطيك عفسه هذه، كيما نقولوا نصيحه مني ليك، la prochaine fois تكوني تهضري مع انت téléconseiller، هضري انت ولا يهضر هو، ماشي تلعبوا الاخر، هو يهضر، انت تهضري كلمه وهو يهضر كلمه، ça se fait pas، parce que انا هنا اللي نخدم في خدمتي. اه ميرسي، سمحي لي. فهمتيني؟ فهمت. سمع. اه. الو. إيه، تفضلي. Alors madame، نعلمك بلي ما تقدريش تجي، ما نقدروش حنا نعطوك شكون نعيط لك بالماسكي. اذا إيه. كي حابه تعرفي شكون راه يديرونجي فيك بالماسكي، روحي ديري déclaration عند la police، هما في ظرف 24 ساعه يجيبوا لك les renseignements تاع هذا لو يديرونجي فيك بالماسكي. اه. سي مدام. OK. نشكرك على اتصالك بأوريدو. نعم. حكيت لك ايدي، عندي سؤال واحد اخر. تفضلي. يا اختي، كي نعيط انا لفرنسا normal، بصح هما كيعيطولي شغل يريكسبليكتيليش مليح التليفون تاعي. صح، ما دوك راك تتمسخر بيا نتايا. علاش اختي؟ تهضر انت ولا هي؟ ما تهضروش les deux. بصح انا اقسم بالله غير انا اللي نهضر معاك، سبحان الله. كيفاش مسيو؟ انت اسمك امينه؟ اسمي امينه، امينه وعبدو كيف كيف. نعم؟ قلت لك اسمي امينه. كيف اسمك امينه مسيو؟ انا اللي نهضر معاك هيدا، نحب نرجع صوتي رقيق، صوتي خشين، زعما كيما نقولوا هيدا. Allô, oui, السلام عليكم. الو. انا. Oui، واش راكي اختي؟ لاباس؟ الحمد لله، très bien. الحمد لله. Bon اختي، ال problème هذا اللي قلت لك عليك، شغل كيعيطوا لي normal وانا كنعيط لهم شغل ما يصونيليش ملاح. Allô؟ Oui. Oui، راكي تسمعي فيا؟ انا نسمع فيك. شغل انا كنعيط normal. بصح هما كيعيطولي شغل ما يصونيليش مليح، راكي فاهمة؟ راني فاهمه. راكي تسمعي اختي؟ راني نسمع فيك مسيو. اه، وكيفاش نديرو ال problème هذا؟ انت كي تعيط l'étranger تحكم. بصح هما يا بنتي والله ما يحكموني. صح صح، حبس حبس. انعم بنتي، انا نسمع فيك. لا لا، ما تبقاش كل دقيقه تبدل لي في la voix عشان في باباك. Et parce que la famille كاع يهضروا معاك اختي، دوكا ماني. علاش كيف تشوفها؟ sûrement راك داير l'haut-parleur وتجوز لي كل دقيقه واحد. اقسم بالله غير انا، سبحان الله ربي العظيم، شبيك اختي؟ والله ما هيدا، والله ما حق عليك اختي، سبحان الله ربي العظيم. او لا اله الا الله محمد رسول الله، انا الوليات يغيظوني، لا اله الا الله محمد رسول الله. راكي تسمعي اختي؟ راني نسمع. صح، دوك شد الضوء وهضر بها معايا باش نقدر نفهمها. معليش نهضر معاك. امينه، امينه ولا بوسعد ولا عبدو ولا مروان؟ نعم؟ تهضري مع امينه ولا مع عبدو ولا مع بوسعد ولا مع العلجيه؟ كيما تحب مسيو، اللي معليش. يساعدك. هضري مع بوسعد. D'accord. Allô, oui. Allô, oui، alors شنو هو ال problème ديالك؟ شغل انا كي نعيط لكم نتوما normal. ها؟ بصح هما كيعيطولي. شغل ما نسمعهمش ملاح. كاع اللي يعيطوا لك ما تسمعهمش مليح؟ اه. وسيت بدل التليفون؟ ما عندي تليفون. لا لا، ما سيتش درت la puce تاعك تليفون واحد اخر و ما عندي تليفون تاعي واحد normal قرلو. على مازال يكزيستي التليفون دوكا؟ علاش؟ ما المشكل، normal. هذا تاعي يا انا شريته في وقته، شريته ب2 ملايين واذ الله كنت تبدلو. يبارك. بنتي، بنت وليدي. ما تبدلو. ايه. Alors monsieur، سي دير la puce تاعك في تليفون واحد اخر وشوف اذا بقى لك ال problème. الا بقى لك ال problème روح لينا l'espace اريدو نشوفوا لك الحل. Carte mémoire. ماشي carte mémoire monsieur، la puce. اه، la puce، ما يعرفش جدي هذا، والله ما يعرف. المهم اختي، واش حنقول لك، تهلاي في روحك بزاف وسمحي لنا على ال dérangement. سمع. وسلام. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم أختي. بقي على خير بنتي. نشكرك على اتصال اريدو. صح.